إليسيا، الشعب الجزائري لا يريدك. الشعب الجزائري لا يريد إليسيا في عنابة. إليسيا، you're not welcome in Algeria. اليسيا لو كان تجي تغني في الجزائر باطل، يعني free، تشاركي الشعب الجزائري في الفرحة تاع الاستقلال، مرحبا بك. ولكن انتيا خديه فلوس كتير، راح تاخذي فلوس الا ما خديتيهمش. الا باش تجي بالفلوس ريحي في لبنان. حنا vous êtes une personne non grata في l'Algérie، ماذا بك تقعدي في بلاد غير ما تجيش الجزائر. يا خاوتي نعلو بليس، هادو يدو غير الفلوس، ما جاوش يفرحوا معاك. سلام عليكم. قاطعوا قاطعوا إليسيا.